السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة سوالف بحر، برنامج هنا السيبة، وهذا اللقاء المرتقب مع السيد مدير ناحية السيبة. حياك الله أستاذ. أهلا وسهلا، شرفتونا. أهلا وسهلا، حياكم الله. حياك الله أستاذ. بالنسبة بالبداية أريد حتى المشاهد يعرفك، المتابعين، أريد البطاقة الشخصية للسيد مدير ناحية السيبة. بسم الله الرحمن الرحيم، وحياكم الله واهلا وسهلا بكم وبناحيتكم ان شاء الله. هذه ناحيه السيبه. احمد هلال الربيعي، مدير ناحيه السيبه، بكالوريوس اداره. انا طبعا ولادتي ناحيه السيبه، مسقط راسي ناحيه السيبه، واحنا من سكنه السيبه ابا عن جد. وان شاء الله الله مكننا والله وفقنا ان نخدم اهلنا وناسنا بهذه ناحيه السيبه. وكما يعلم الجميع ناحية السيبة من النواحي التي تضررت وتدمرت وعاث بها النظام الفاسد، النظام البائد، لكونها منطقة حدودية وكانت مسرح للعمليات، فدمرت هذه المناطق الشريط الحدودي وخصوصا ناحية السيبة، بالإضافة إلى قضاء الفاو والشريط الحدودي الممتد مع الجارة إيران. أنت بين أهلك هنا ومن أهل المنطقة، مثل ما يقولون أهل مكة أدرى بشعوبها. بالنسبة للمشاريع التي انجزت في عهدك، نعم، أكو مشاريع يعني مبينة، وين وصلت مراحلها؟ طبعا احنا بالنسبة إلى ناحية السيبة كما نعم. أسلفت، هي من النواحي التي دمرت وجرفت أراضيها. نعم. والبنى التحتية يعني بعد سقوط النظام هي تقريبا صفر، لكن مساعدة الناس الخيرة والناس الشرفاء في الحكومة المحلية في محافظة البصرة كان لهم وقفة جادة بإعادة هذه الناحية إلى ما كانت عليه. نعم. والحمد لله والشكر، يعني تقريبا منذ تسلمنا هذا المنصب بعد أن منحنا الثقة من الأخوة في المجلس المحلي في عام 2010، الحمد لله هناك تقريبا 30 مشروع نفذت خلال هذه ال10 سنوات الماضية. بالتنسيق مع الأخوة في المجلس المحلي والحكومة المحلية ومجلس محافظة البصرة. يعني 10 مشاريع، 30 مشروع 30 تقريبا مشروع تنفذت. نعم، منذ نعم. تقريبا من ضمنها يعني على سبيل المثال طبعا إنشاء 5 مدارس. نعم. إنشاء دائرة البطاقة الوطنية. نعم. إنشاء مديرية الناحية. نعم. إنشاء دائرة الكهرباء، إنشاء دائرة للموارد المائية. بالإضافة إلى مشاريع التبليط ومشاريع أخرى لقطاعات أخرى كالإسالة، ويعني مشاريع قطاع الماء ومشاريع قطاع الكهرباء. ولله الحمد يعني أغلب مناطق الناحية اليوم وصلها التبليط. يعني إذا تسوون جولة بناحية السيبة تشوفون أغلب الدور الواصلة للمواطنين وصلها التبليط، واحنا ان شاء الله. نعم، احنا تجولنا بالناحيه. نعم. التقينا بالمواطنين، والفيديوهات عندنا ان شاء الله موجوده، قسم نشرناها وقسم ما نشرناها، ويا الفلاحين بالسوق شفنا. نعم. طلعنا على المشاريع واسئله سالنا المواطنين، يعني الحمد لله شكر كلهم راضين عن هذا الاعمار. انت وجماعتك هنا اداره الناحيه اللي تقومون به. بالنسبة أكو هناك مشاريع توقفت بسبب الضائقة المالية، هل نعم. هناك عندك مشاريع توقفت؟ طبعا احنا كل المحافظات. نعم نعم، هو اكو قرار بزمن حكومة رئيس الوزراء السابق حيدر العبادي. نعم. نتيجة الظروف اللي مر بها البلد، وهي طبعا الحرب مع داعش. نعم. صدر قرار من مجلس الوزراء بإيقاف المشاريع. نعم. مثل ما تفضلت، هو البصرة من ضمن المحافظات الأخرى اللي تأثرت بالأزمة المالية وتوقف المشاريع. في ناحية السيبة عندنا مشروع مشترك، هو أبراج نقل الطاقة اللي يربط أبو فلوس الفاو ويمر بناحية السيبة، وهذا طبعا من المشاريع المهمة، لكون احنا مثل ما تعرف ويعرف بعض المشاهدين الأبراج الناقلة للطاقة هي بأراضي الصبخ وبعيدة عن طريق بصرة فاو، وخاصة يعني بأيام الشتاء والأمطار، وعطلها يكون من الصعوبة على مديرية الشبكات توزيع الشبكات أنه إصلاح العطل بيوم، وخاصة إذا يعني سقطت الأبراج نتيجة تقادمها وتهالك هذا الخط.
هذا من المشاريع المهمة المتوقفة. وكان لنا طبعا لقاءات كثيرة ومخاطبات مع الأخ السيد قائم مقام قضاء الفاو. وحد يعني أمس احنا كنا في محافظة البصرة وتم التطرق إلى هذا الموضوع، بالإضافة إلى لقاءاتنا والسيد المحافظ تطرقنا إلى هذا الموضوع. وإن شاء الله هي بعض الأمور الإدارية وبعض الأمور الفنية تعيق إعادة هذا المشروع، ولكن إن شاء الله مرور الأيام القادمة أن تحل هذه المشاكل اللي بين الشركة السابقة واحتمال إحالة المشروع على توزيع الكهرباء البصرة أو شبكات البصرة. من ضمن المشاريع المتلكئة هو بناية منتدى رياضة وشباب متكامل ناحية السيبة. الحقيقة هذا المشروع كذلك توقف، وإحنا سوينا مخاطبات وأخذنا هامش من السيد المحافظ إلى مديرية التخطيط العمراني، العفو، قسم التخطيط والمتابعة وقسم التعاقدات لإمكانية أنه نعيد هذا المشروع بعد أن تم سحب من الشركة السابقة. واصل به الإنجاز؟ نسبة الإنجاز قليلة صراحة، لا على عكس مشروع الخطوط الناقلة. الخطوط الناقلة تقريبا إذا تشوفونها هسه محاذية بطريق بصرة فاو، تقريبا واصلة للفاو. لكن اكو مشكلة بالشركة السابقة انه اخذت السلفة تقريبا كلها بتجهيز المواد، وظلت هاي المشكلة نتيجة توقف المشاريع في عام 2014. احنا طبعا هذا المشروعين اللي عندنا، لكن مشروع طبعا مهم، واحد يهم قطاع مهم وهو الرياضة والشباب، مشروع يخدم الشباب. والمشروع الثاني مشروع مهم كذلك انه يعزز لنا ايصال التيار الكهربائي بشكل مستمر لهذه المناطق لكونها مناطق حدوديه خاصه ناحيه السيبه وقضاء الفاو وتوابعه. نعم. طبعا الجزء الاول انتهى من لقائنا مع الاستاذ احمد مدير ناحيه السيبه. ان شاء الله انتظرونا الجزء الثاني.